السلام عليكم بنياتي، صحاباتي، خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ صحيحتكم لاباس؟ بخير؟ نتوما على خير وبخير، الحالة طيبه، كل شيء بخير الحمد لله. غنبدا معكم ان شاء الله هذا الفيديو بالصلاة على الرسول، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اخواتاتي صحاباتي، غادي نبدا معكم ان شاء الله بنهار جديد و vlog جديد، وقبلوا عليا الله يرضي عليكم، الله يسهل عليكم. غندير معكم شوية ديال السفه مدفونة، والمقادير انا غادي نوريكم. راكم كلكم بنياتي صحاباتي خواتاتي عارفين، وكلكم نتعلموا منكم، وهذا مكان بنياتي. وشكرا شكرا، بارك الله فيكم، والحمد لله والشكر لله على هذا اليوتيوب اللي رزقنا ربي باش تشوفونا ونشوفوكم وتهضروا معنا ونهضروا معاكم. وكنشكر صحاباتي وخواتاتي اللي تيدخلوا عندي خارج الوطن وداخل الوطن، الله يرضي عليكم والله يسهل عليكم. وها نتوما مع خالتكم سعيدة، وشكرا شكرا بنياتي خواتاتي. ها نتوما المقادير ديال السفه المدفونه. هنا كاين شوية ديال الدجاج على حسب الاستطاعة ديالكم، على حسب العائلة ديالكم، كل واحد كيدير على قد جهده وقد حاله. كاين هنا الدجاج، كاينين هنا 3 د البصلات مقطعين شنا نفهمها، كاين هنايا البزار، سكين جبير، الخرقوم، ضامه ديال الزعفران، عويدات ديال القرفه، وريقات ديال ورقة سيدنا موسى، شوية د الملح، وكاين هنا القزبر ومعدنوس، وهنا الزيت باش غادي نديرو السفه. وهذه هي الشعرية بنياتي اصحاباتي، كل واحد كيتمشى على جهده. الله يرضي عليكم والله يسهل عليكم. وها نتوما مع خالتكم سعيدة، وديروا ليها البصيمه الله يجازيكم بخير. وشكرا شكرا بزاف، ماشي شوية، الله يرضي عليكم والله يسهل عليكم. وها نتوما مع خالتكم سعيدة. سمحوا لي يا بنياتي الى التصوير جاكم ماشي هو هذاك. دابا غادي نديرو شوية الزيت للسفه، غنحيدو هاد نصبو بعدا. كاين شوية ديال الدجاج، بسم الله. عندنا الكوكوت، استغفر الله العظيم، استغفر الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله بسم الله. غادي نديرو بصيله، كتشوفوا بنياتي، نهزو نرميو البصله في الكوكوت. وقبلوا بنياتي الله يرضي عليكم الله يسهل عليكم. خالتكم سعيدة ما طلعتش العصا ديال التليفون. غادي نديرو شوية ديال القزبر، غنديرو الدجاج مغسول بالحامض والملحه. بسم الله بسم الله على ما كتب الله. غادي نديرو هاد التوابل، نقصو شوية ديال الملحة باش ما يجيناش مالح. غاسلينو بالحامض والملحه. بسم الله. غادي هاد العطريه كلها غادي نرميها. هاد الدويمه ديال البنه غنفرت ديال الزعفران غنفرتتها. وهاد الشيء اللي كاين بنياتي. دابا ان شاء الله غادي نخوي شوية ديال الزيت. البلدية تقادت ليا، دابا كنخدم غير بالروميه. وشكرا بنياتي، شكرا. دابا غادي نديرها فوق البوطه. الله اكبر. بسم الله بسم الله. حنا رمينا شوية الملح هنا، غنديروا شوية الزيت. بسم الله بسم الله. نتوما وعلى حسب شحال بغيتو ديال السفه، كاين اللي قادو نص كيلو، كاين اللي اكثر من نص كيلو، كل واحد وجهدو، كل واحد وجهدو. كنديروا الزيت ومليحه وكندخلوا هاد الزويته في هاد الشعرية، وهذا ما كنردوه ان شاء الله فوق من، خليوها شوية بعدا كاين. الله يرضي عليكم بنياتي وقبلوا على خالتكم. بسم الله. كل وطريقته، كل كيفاش كيدير لهاد السفه. انا طريقتي هي هذه. بعد ما تفور مزيان غادي نسقيها بشوية ديال الماء بارد. وها نتوما معايا لحظة بلحظة. الله يرضي عليكم، الله يسهل عليكم. هي بعد السفه ما فارت الفوره الاولى، انا خويت عليها الماء بارد. ها هي بنياتي، وغنخليها واحد دقيقة ولا 2 دقائق وغادي نصفيها. وها نتوما معايا بنياتي، الله يرضي عليكم، الله يسهل عليكم. ملي كديروا ليها هاد الفوره الاولى وكتخويو عليها الماء بارد، كتبقى الشعرية ما كتحل ما كتعجن ما والو. وها نتوما معايا بنياتي، ها نتوما بنياتي. ها الفوره الثانية، دابا غادي نرشها بشوية ديال الماء. ندير شوية ديال الملح، غير شوية باش ما تجيكمش مالحة. وغادي نسقيها بميها باردة. ندير واحد الفرشيطه ونحل بها. كتجي غزاله، ما معجنه ما حتى حاجة. بقاو ترشوه شوية ديال الماء وتحلو. بارد والله الا البرد، البرد وخشي يديك في الماء سخون وتجيك هي هذيك. هانتوما بنياتي، ساهله ماهله، ما تعذبكم وما حتى شي حاجة. كاين اللي كيخوي عليها الماء طايب من اول مرة، ولكن انايا جربت ديال الماء طايب هذيك الا كنتي مزروبه، اما الا كنتي ما تابعك حتى حاجة طيبيها بخاطرها. كانوا والدينا كيفوروها 7 ديال التفويرات، 7 ديال التفويرات. دابا ولات زربه مخفن، 2 تفويرات وها هي ناضيه. هانتوما بنياتي ما معجنه ما حتى حاجة. ها وبلا ما نطول عليكم الفيديو بنياتي، الله يرضي عليكم حتى تبرد وهنردها للكسكاس ثاني. بنياتي هذا هو الماء اللي صفيت من الشعرية، كيتحيد داك الطحين اللي كاين فيها اللي كيجعلها تلصق وتعجن. ها هو كيتحيد، وهذا هو الطريقة ديالي هي هذه. دابا هاد الزويته اللي كاينه الفوق غنحيدها ما تضيعش، غنحيدها ونرميها عليها باش ما تضيعش ديك الزويته. وبنياتي ها هي التفويره الاخرى ودرنا ليها الزبيب فار معاها، ها هي تبارك الله جات غزاله، ما معجنه ما حتى حاجة تبارك الله ما شاء الله. وسمحوا لي على البخاره بنياتي، بعد ما نقادها ان شاء الله هانتوما غتشوفوها معايا. هانتوما بنياتي هاد الدجاج حطيته ها هو يا بنياتي. دابا غادي نعمر عليه من الفوق. هانتوما بنياتي جات واحد الدغميره ما نقول لكمش بنياتي. دابا غادي نغطيو الدجاج. وقبلوا بنياتي الله يرضي عليكم على خالتكم سعيدة. وبعد ما غادي ندير التزيين غادي تشوفوه. صحاباتي اخواتاتي ها هي يا الصفة المدفونه، وقبلوا على التزيين خالتكم سعيدة الله يرضي عليكم والله يكون معانا ومعاكم ابنياتي اخواتاتي. وبسلامه عليكم الى فيديو اخر ان شاء الله. وقبلوا.